تخيل نبتة واحدة بس تتحول قدامك ل5 نباتات جديدة من غير بذور ولا خبرة وبطرق بسيطة ممكن تعملها في البيت. النهاردة هنقوم بإكثار 5 نباتات من أسهل النباتات اللي ممكن تبدأ بيها. جاهز؟ يلا نبدأ. نبدأ بأشهر نبات داخلي، البوتس. نبات بيحب الإضاءة المتوسطة بعيد عن الشمس المباشرة، وده اللي بيخليه مثالي لأي مكان في البيت. لما نيجي نقوم بإكساره، أهم خطوة هي العقدة. بختار عقلة طولها من 7 إلى 10 سنتي وتكون فيها أكتر من عقدة، لأن العقدة هي المكان اللي الجذور بتطلع منه. كل اللي هتعمليه إنك تقصي عقلة فيها على الأقل عقدتين وتشيل الورقة اللي تحت، وبعدها مباشرة نحط العقلة في زجاجة ماء شفافة. ليه شفافة؟ عشان تقدري تتابعي نمو الجذور لحظة بلحظة وتشوفي كل يوم التغيرات اللي بتحصل. نحط الزجاجة في مكان مضيء بعيد عن الشمس المباشرة، ونغير المياه من وقت للتاني عشان تفضل نظيفة وما يحصلش عفن. وفي خلال أسبوعين تقريباً هتلاقي الجذور ظهرت وبقت جاهزة، وقتها تقدري تنقليها للتربة وتستمتعي بنبتة جديدة تماماً من غير أي مجهود. والأفضل نتيجة بزرع العقل في تربة بيتموس. البيتموس هو أنسب تربة للنباتات الداخلية لأنها خفيفة، جيدة التصريف، وبتحتفظ برطوبة كافية من غير ما تعفن. وبعد أسبوعين تقريباً هتبدأ الجذور تظهر وتشد مع التربة، وتبدأ العقلة تكبر كأنها نبتة جديدة تماماً. التين الشوكي من أسهل وأسرع النباتات اللي بنقدر نكسرها. بختار كف ناضج وبقصه من عند القاعدة، وبعد القص بسيبه يمون لحد ما الجرح يقفل، وده أهم خطوة تمنع أي تعفن. بعد كده بزرعه في تربة رملية خفيفة وبغرس منه تلت الكف بس، ومع الوقت الجذور بتطلع وبتظهر خلفات جديدة من الجناب، ومع أكبر خلفة تقدري تشيليها وتحصلي على نبتة مستقلة. تالت نبات معانا واحد من أسهل النباتات اللي ممكن نقوم بإكثارها، وكمان شكله جميل، نبات حي علم أو أبتينيا كورديفوليا. النبات ده من العصاريات، وده معناه إن أوراقه اللحمية بتخزن المية، عشان كده بيستحمل العطش بشكل ممتاز. أوراقه قلبية الشكل ولمعة، لونها أخضر جميل، وبتلاحظ إن لونها يفتح مع الضوء ويغمق شوية لو الإضاءة قليلة، وده طبيعي. ولو عايزين تظهر أزهاره الصغيرة لازم ياخد شمس مباشرة جزء من اليوم، لأنه ما بيظهرش في الظل. بالنسبة للإكثار الموضوع مباشر وسهل جداً. بنختار عقلة طرفية بطول مناسب ونسيب طرفها ينشف دقيقة، وبعدها نزرعها مباشرة في تربة خفيفة جيدة التصريف. وبما إنه من العصاريات فهو مش محتاج تجذير مائي إطلاقاً، بالعكس بيحب يدخل التربة على طول. بعد الزراعة بنحط القصيص في مكان بإضاءة قوية بدون شمس مباشرة في الأيام الأولى، ونرطب التربة بس من غير إفراط، لأن الزيادة أكتر حاجة ممكن تضره. وبعد حوالي أسبوعين بتلاقي العقلة مسكت وبدأت تطلع نموات جديدة، وساعتها يبدأ يتحمل العطش وترجع عنايته الطبيعية بمنتهى السهولة. وده كان حي علم، نبات بسيط شكله جميل وإكثاره أسهل مما تتخيل. النعناع نبات خفيف، ريحته حلوة ونتيجته سريعة جداً، وده اللي بيخليه الأنسب لفكرة كانت واحدة وبقوا 10. أول خطوة بختار عقلة طولها من 7 ل 10 سنتي، وأهم شيء تكون فيها 3 عقد على الأقل. العقدة دي هي اللي الجذور بتطلع منها، وكل ما كان عدد العقد أكبر كانت فرصة النجاح أعلى. بعد القص بشيل الأوراق اللي تحت علشان ما تتعفنش جوه المية، وبحط العقلة في كوباية مية نظيفة وبغير المية كل يومين، وده بيخلي الجذور تطلع أسرع وأقوى. في خلال أيام هتبدأ تشوف الجذور البيضة وهي بتطول، ولما الجذور توصل لطول مناسب بنقل العقل على طول لتربة خفيفة.
وهنا بقى أهم نصيحتين عشان النعناع يشتغل بسرعة. 1. الإضاءة. في أول أسبوعين بسيب النباتات في مكان فيه ضوء بدون شمس مباشرة. النعناع بيحب الضوء، بس في بدايته بيحتاج ضوء هادي علشان الجذور تمسك والتربة تترطب. 2. الرطوبة. لازم أحافظ إن التربة رطبة باستمرار، مش مبلولة زيادة، لكن رطوبة بسيطة ثابتة. ده بيساعد النبات يثبت نفسه أسرع ويطلع فروع جديدة خلال أيام. ومع شوية عناية هتلاقي إن نبتة واحدة من النعناع قدرت تتحول قدامك لمجموعة كاملة. وده ليه؟ لأن كل فرع جديد ممكن يتاخد ويتزرع ويتحول لنبتة مستقلة. معانا واحد من أشهر وأجمل أنواع الصباريات، وسهل جداً في الإكثار، صبار عمة القاضي أو صبار القنفذ. النبات ده لما يكبر بيكون شكل كروي لطيف، ومش بس كده، ده كمان بيزهر وبيطلع زهرة جميلة جدا. لكن المعلومة اللي ناس كتير ما تعرفهاش إن عمر الزهرة يوم واحد بس، وتاني يوم بتقفل وتزبل، وده طبيعي في النوع ده من الصبار. أما عن الإكثار فأسهل طريقة ليه هي فصل الخلفات، والخلفات دايماً بتكون موجودة حوالين النبات الأم، ملتصقة بجنبها أو طالعة من القاعدة. قبل ما نبدأ لازم نرتب الأمانة الأول. نستخدم ماسك أو قفاز سميك لأن شوكه حاد جداً وممكن يجرح بسهولة. بنمسك الخلفة من القاعدة ونفصلها عن الأم بحركة بسيطة لفوق أو لجنب، ولو كانت ماسكة جامد ممكن نستخدم سكينة نظيفة نقطع الاتصال اللي بينهم، بس بدون ما نجرح النبات الأم بزيادة. وبعد كده نترك الخلفة يوم أو يومين في مكان جاف لحد ما الجرح يقفل، وده مهم جداً عشان ما يحصلش تعفن أثناء الزراعة. بالنسبة للتربة، الصبار عموماً مش بيحب المية الكتير، وعمة القاضي بالذات لازم له تربة رملية خفيفة جداً، يعني نخلط رمل بنسبة كبيرة مع شوية بيتموس أو طمي خفيف. المهم إن التصريف يكون ممتاز، وبنسقي أول مرة سقاية خفيفة جداً، وبعدها نسيب التربة تنشف بين الريات. الصبار ده بيتحمل الشمس المباشرة بشكل ممتاز، بل بالعكس بيحب الضوء القوي، وده اللي بيخلي لونه صحي وشكله ممتلئ. وبعد حوالي أسبوعين أو 3 هتبدأ الجذور تتحرك والخلفة تقف ثابتة في التربة وتبدأ تكبر. وده كان صبار عمة القاضي، سهل جميل وشكله مميز، وإكثاره بفصل الخلفات من أنجح وأسهل طرق الإكثار على الإطلاق. وده كان الجزء الأول من سلسلتنا، كانت واحدة وبقوا 10. قمنا بإكثار 5 نباتات مختلفة، من العقل الداخلية للنعناع لعصريات زي حي علم، وكمان الصبار بفصل الخلفات، كل واحدة بطريقتها الخاصة وسهلة لأي حد يبدأ بيها في البيت. لو حبيتوا الفيديو اضغطوا لايك واشتركوا في القناة علشان ما تفوتوش الجزء الثاني اللي فيه نباتات أكتر وطرق إكثار مختلفة وأفكار جديدة هتخلي مجموعتكم النباتية تتضاعف بسرعة. واكتبوا لنا في التعليقات أي نبتة حابين نشوفها في الحلقة الجاية، وخلوا معانا سلسلة كانت واحدة وبقوا 10 تكبر معاكم خطوة خطوة.